قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن بنت جميلة بتتنكر عشان تتقرب من رئيس الوسيم القاسي اللي قتل عيلتها، بس بتشوف ان مش هو اللي قتلهم وبتعرف الحقيقة وفي الاخر بتحبه. فيا ترى ايه مصير علاقتهم سوا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع البنت الجميلة دي واللي اسمها جيتشين، وهي بتقول ان سينغيو قتل اختها وظهرت هوية جديدة علشان تعرف تنتقم منه وترجع كل حاجة لعيلتها من جديد. فبنروح للشاب الوسيم ده واللي بيكون اسمه سينغيو، وهو بيروح لقاعة خاصة بيه وبيتكلم معاه عن كل اللي عايز يعمله في التجارة بتاعته، وده وسط متابعة تشين ليه، وبتكون كانت مستنياه من زمان اصلا. ومن هنا بتروح ليه وبيجيله ان في شخص راح لهناك مخصوص علشان هو مستهدف، وبتلمسه وبيفتكر ان ده حصل زمان مع البنت دي، وبتروح لما بيمسكها بتجرحه وبيمسكوا اللي معاها وبينكروا ان هم يعرفوها اصلا، وبيلاقوا في انها اكيد هربت وعايزه ترجع من تاني. وبالفعل ده اللي بيكون حصل، وبتروح للشخص ده والحاف انها بتكون معاه اصلا، وبتقرر تروح معاه علشان تتكلم بما انهم لوحدهم وما كانوش لاقيينها. فبتروح تقرب عليه وعاوز يعرف هي عايزه تقرب منه ليه، وبلاش تضحك عليه في اي حاجه، وبتعرفه انه كان عارف انها تتقرب منه وبرغم كده حب يكون معاها، وبيقرر ياخدها علشان يقضي معاها الليله، وبيقول ان هي ضعيفه علشان حاولت قتله وخدته لهنا وبتحاول تشوفه بتلعب عليه عشان تتقرب منه. ومن هنا بيقوم يمسكها وبيفكر في ان جيانغ هو اللي بعتها، ومش بيصدقها لما بتعرفه في انها عايزه تكون معاه وخلاص، وبتقرر تثبت ده مش مصدقها، وبتيجي تقع بيلحقها وبيشوف انها مجنونه وعشان كده بتبوسه على طول، وبتشوف انه بيضحك عليها عشان لسه مش مصدق انها مخلصه لجيانغ، وبتعرفه انها تساعده وتخلص من جيانغ وهتوريه ده من اول بكره، وبيعرف اسمها كمان. فبتطلع وتفتكر اللي حصل وقت الحادث اللي حصل لعيلتها، ووقتها هي عرفت ان الحادث ده متدبر واختها وجدتها ماتوا اساسا تحت انظارها، وكانت بتحاول تساعدهم بس شافت وقتها ان سونغيو هو السبب في ده، وبتكون بتبكي وناويه تنتقم منه بالفعل. فبيعدي اليوم مع سونغ وهو نايم، بس مساعده بيجيله وبيعرفوا انه ساب رساله من شخص، وبتعرفوا ان ما دفعش لها امبارح وما كانش كويس خالص، وبيوري له ان البنت دي بتشتغل مع جيانغ اساسا، وبيعرف انها بتشتغل معاه وعاوز يعرف ايه اللي هتعمله في الاجتماع الجاي بينهم، واللي بيروحوا يتقابلوا سوا سواء سونغ او جيانغ، واللي بيعرفوا في انهم عيله فازاي ما يعرفوش يجتمعوا الا في اجتماع العطاء كده. بس سونغ بينكر بشكل كبير علشان هم عمرهم ما كانوا عيله، وبيتحدوا بعض على مين اللي هيستولي على التجاره علشان قبل 3 سنين عيله مين اتدمرت، فلو اكتشف ان اللي ورا كل ده هو فيندمه. فبيقول ان الكل عارف ان هو السبب ورا موته اساسا. وفجاه تشي بيجي هو مع تشين واللي بيتصدم منها، وبيكون اتواصلت معاه من جانب جيانغ وبيخلوا مساعده تحقق مع اللي بيحصل اصلا، بس في الحقيقه من الواضح ان جيانغ هو سبب في موت عيله مين. ولما بيمشوا مساعده بيعرف حقيقه تقرب تشين من تشي واللي بيستغرب منها، وبيعرفها في انها تعمل كل حاجه، وهم خارجين بيوقفها علشان هو حذرها ان اداها فرصه واحده بس علشان مش لازم تتدخل باسم عيله مين، وبتحاول تستفزه باكتر من طريقه علشان هو مش عارف انها ازاي تعرف عيله مين، وبتوري له المعلومات اللي ممكن تخليه يفوز وبتخيره بينها وبتديها له علشان يصدقها. وفجاه بيقول لامه مساعده ان المعلومات كانت لصالح جيانغ بعد اللي حصل، وبيعرف ان تشان بتساعده وده علشان يسرق المعلومات ده علشانه، وبيستغرب علشان هو مش عارف هي عايزه ايه بالظبط، وبتعرفوا انها عايزه تسيب جيانغ وتروح معاه هو، ولما بيمشوا تشي بيلوم جيانغ بشكل كبير وده بسبب اللي حصل، واللي بيجيله فون علشان الست هي اللي خانته واللي هي تشين. وفجاه الاسانسير اللي هم فيه بيتاثر وبيكون بيقع وبيترعبوا هما الاثنين وخصوصا تشين اللي بتفتكر وقت الحادث ومش عارفه تعمل ايه، وعشان كده بيهديها وبيخليها تفوق وهي كل شويه تفتكر الحادث، وبتقول على اختها وجدتها واسم اختها، وهو بيستغرب ومش عايزاه يسيبها تموت هنا. وفجاه المكان بيهدى وبيكونوا كويسين مع بعض وبيهداها بالفعل، وبيكون عاوز يعرف ايه علاقتها بعيله مين، واللي هي بتقول انها صاحب الجنغ تشو واللي هو بيكدبها، وبتيجي تقوم بترفض تعرفه بس بتقع في حضنه على طول، وبيقرر يشدها ليه علشان عاوز يعرف هي مين بالظبط، هو بيرفض يخليها تمشي من غير ما يعرفها. وهنا المصعد بيتفتح والكل بيشوفهم وهي بتكون رافضه تعرف حقيقتها، هو بيرميها وبيمشي، والجنغ بيقرر ياخدها وسونغ بيمشي على طول. فبيعرف ان تشي ده على عشاء وبيكون متضايق كتير ورافض يروح لليند بما ان خطوبتهم المفروض النهارده، وبيرفض كلام جده خالص. فبيعدي الوقت وبيخلي تشين تكلمه عشان ينقذها، وجنغ بيعرفها في انه مش مهتم بيها ومش بيسمع كلامها انه يكسبه في النهايه علشان هي غلطته، بس هو بيكون متضايق منها علشان حاولت استخدامه علشانه، وبيديها 10 دقايق لو سونغ جه عشان
ينقذها يصدقها، ولينا بيكون بيفتكر كل حاجه هي عملتها وقت ما ادى الدلائل على انها مقربه من عيله من، وبيقرر يتصل على تشوم ساعده عشان يتاكد من مكان الرقم، وبيفكر في انه لو شاف انها بتكذب عليه فهيموتها، وبالفعل جيانغ بيكون قاسي معاها كتير مع انها شركته بس خانته، وبيقرر انه يقتلها في الوقت ده ويدفنوها، وفجاه هما بيعملوا ده سونغ بيجي لها على طول وبيقرر انه ينقذها، وبيروح يضرب الاشخاص دول بشكل كبير، وبيروح يخلص عليهم علشان ينقذ تشين وهي بتبكي اساسا علشان هو كده انقذها، وبتفتكر وقت ما كانت معاه من زمان، ومن الواضح انهم كانوا بيحبوا بعض اساسا، وبيروح يطمن عليها وبيشوف الناس بقى على رجليها، واللي بيفتكر حبيبته زمان وقت ما انقذها، وبيعرف انها من عيله مين اساسا واللي هي جينغ تشو، وما كانتش متوقعه ان هيجي، وبيقرر ياخدها، بس لما بيجي يتضرب هي بتدافع عنه وبتاخد الضربه بداله، وبيغمى عليها على طول وبيمشوا. في المقابل تشا بياخد بنته لينو بيمشي علشان سونغ ما حضرش خطوبته عليها، وبيكون متضايق علشان هيبوظ التعاون بين العيلتين، في حين ان سونغ بيكون قاعد في المشفى وخايف على تشان بشكل كبير، وبيفتكر كل ذكرياتهم سوا وقت ما كانوا في المدرسه مع بعض، وانها كانت بتحبه وكان مفكر في انها ماتت مع عيلتها، ومش عارف ليه بتغير نفسها بعد كل السنين دي، واللي بقت مع جيانغ، وبيروح يطمن عليها وهتكون كويسه خلاص، بس ان رجالته بيوصلوا ليه علشان ياخدوا سونغ وتشين، وبيرفض حد يقرب منها وبيمشي معاهم على طول، وده وسط متابع جيانغ ليه اساسا، فبيروح لجده اللي بيكون متضايق منه على الاخر بعد الحاجه اللي عملها دي، وبيسال عن تشين اللي بيكون رافض يجيبها معاه، وبيزعق فيه علشان هي اللي خليته يضيع خطوبته دي، وشايف انها بنت عاديه، وبيحذره انه بلاش يتضايق في جيانغ، وان عنده 3 ايام لغايه ما تتعافى علشان يتعامل معاها بدل ما هو اللي يعمل فيها حاجه، وبيخليه يرقع على اللي حصل ده وبيمشي وهو متضايق منه على الاخر. فبيعدي الوقت مع تشين اللي بتفوق وبتفتكر وقت ما كانت مع سونغ ووعدهم لبعض انه يجي لها في اي مكان هتكون فيه، وبتقول انها غيرت حياتها فليه جه عشان ينقذها المره دي، وبتشوف ان هو اللي قتل اختها وجدتها فلازم ما تقربش منه ولا تحبه من تاني، وتستغل الفرصه عشان تقتله اصلا. فبنروح لسونغ اللي تشو بيعرف ان الاخبار انتشرت عنه انه بيقابل مع تشين، وبيقرر يتم بكل حاجه، ومن هنا جيانغ بيروح ليها وبيقرا لها الاخبار اللي حصلت، وبتعرف انه بيحاول يقتلها ويتخلص من سونغ اصلا، وبتعرفه في انها لو عرفت تفضل معاه هتكشف مين اللي قتل عيلتها وهتنتقم، وهو مستني علشان يشوف هتتصرف ازاي مع السونغ اصلا، ومن هنا بيكون رجاله جده رايحين ياخدوها، بس سونغ بيشوف ده وبيقرر يروح ليها وهي واقفه وحيده كده وبتتامل وبتشكره على انه انقذها امبارح، وبيقرر ياخدها من هنا وبيكون خايف عليها من كل حاجه، بس بيشوف انها بقت عمياء حاليا، وبيفكر في ان ده من الضربه اللي حصلت ليها، وبتعرفه في ان ده من الاصابه اللي حصلت لها امبارح، وان ده سبب لها فقدان مؤقت للرؤيه، وفجاه هما بيجوا وبيقرر يحاربهم، وبتكون لسه بتعمل نفسها انها عمياء وبيشيلها وبيجري بيها من رجالته على طول، وبيتخفى منهم كمان، وبيقرر يكون معاها وبيتاسف لها اللي حصل لها، وهي بتكون معاه رغم ان الكل ضدها حاليا، وبتتاسف ليه على انها حاولت تعمل في حاجه او تقرب منه اصلا. فبيعدي الوقت وبيروح يشوف الدكتور وبيفحصها كل حاجه، وبيعرف ان مناعتها ضعيفه من زمان اصلا، وده بيأثر عليها، وبيكون بيوصف كل حته في جسمها واللي بتكون ممكن تموت في اي وقت، وهي بتطلع وبتشوف ان سونغ بيحقق وبيبحث وراها، وبيفكر في ان ممكن تكون هي دي جيانغ اللي كان بيدور عليها من زمان، وعرفت تطلع من الحادث بتاع عيلتها كويسه وما ماتتش، وبيقرر يهتم بيها وهي بتمثل في انها غلبانه، بس بيقرر انه يعوضها عن كل السنين اللي فاتت دي واللي كانت بتعاني فيها، وبيخليها تروح وترتاح، وبيشيلها عشان يوديها مخصوص اصلا، فبيوديها عشان ترتاح وبيهتم بيها، وده وهي متابعاه، وبيقرر انه يكون معاها لغايه ما تنام، وبتفكر في انه عارف انها مش عاميه بس شايفه في انه مش شاكك فيها خالص، وبتخليه يروح ينام في الاوضه التانيه علشان تاخد راحتها، وبيبان في انها حزينه جدا. فبيعدي اليوم مع الملفات دي اللي بتكون موجوده، وسونغ بيعرف ان هو اللي بينشر الشائعات اللي في الاعلام دي، وبيعرفوا ان جيانغ هو اللي خلاه يعمل كل حاجه وهو ملوش علاقه اصلا، وبيفكر في انه ازاي يحل الموضوع. فتشو بيروح يخليه يشوف المعلومات عن تشين، وبيعرفوا في انها جيانغ اخر شخص من عيله من اللي غيرت وشها واتقربت من جيانغ عشان تتقرب منه، وان الاخبار انتشرت ان هو اللي قتل عيلتها، فهي عايزه تنتقم منه وعشان كانت قربت منه اصلا، وده مش صح علشان جيانغ هو السبب في كل ده، وتشو شايف ان لازم يعمل حاجات كتيره، وبيعرفوا انها حاليا تشين ومحدش يعرف حقيقتها خالص. فبنروح لتشين اللي بتروح تفتكر وقت ما كانت هتتبس من سيونغ وجيانغ بيراسلها وبيكون بيتعاون معاها، وبيعرفها تعمل ايه في
سيونغ، وده هو بيكون مع جده اصلا، وبيتكلم عن سيونغ اللي موهوم بالبنت اللي معاه دي، واللي بتروح تقوم والكل نايم علشان تاخد الاوراق اللي جيانغ قال لها عليها، وبتصورها من غير ما حد يشوفها. بس كل ده وسيونغ نايم، وبتروح تدور في كل حاجه والاوراق خاصه بيه، وبتعرف انه عرف هويتها اصلا، وبتقرر تجري قبل ما حد يشوفها، وبتفوقه وبتعمل نفسها في انها مش شايفه، وبيقرر يوصلها لاوضتها، ولسه بتفكر في ان طالما عرف هويتها فلا حابسها هنا لسه. فبيعدي اليوم مع كلام سونغ وتشين واللي بتيجي هما بيتكلموا، وبيقرر يروح يساعدها، وبيهتم بيها من الخادمه دي، وبيهتم بها على طول، وبيعملها بحب كبير بما انه بيحبها، بس لسه مش عارفه انها تنتقم من الشخص الغلط اصلا، وبتلاقي انه امن كل حاجه، وده علشان هي ما تتاذاش. فبيروح لجده وهو متضايق منه بشكل كبير، وده علشان يعيشها معاه ومش عايز حد يعرف اللي حصل، وانه يجيبها لعنده علشان يهتم بيها، وبيرفض، وبيقرر انه يعاقبها بداله، وبيخليه متضايق كتير، وبيخليه يضربه علشان هو ازاي يحميها اصلا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.